السلام عليكم شباب، شلونكم؟ اخباركم؟ اليوم طريقة سريعة شلون تزيد المتابعين مال صفحتك الشخصية. اول شي تدخلون على صفحتكم الشخصية وتفعلون المتابعين. تابعوا شباب، هسه هنا عندنا متابع من قبل 11,928. شوفوا شباب، هسه حنجرب. طبعا رابط الموقع اسفل الفيديو. طبعا هذا تسوي له كله نسخ، control C، وراها هنا تدوسون يمنى فحص العنصر، وراها هاي تدوسوها، وراها تذبون هنا الرابط، وراها enter. طبعا راح اوديكم هنا على غير صفحة. طبعا شباب تابعوا، هنا راح يقول لك يوديك على غير صفحة. طبعا تابعوا شباب، راح تدوسون تخطي الاعلانات. هم راح ترجع مرة ثانية تدوس تخطي الإعلانات. تابعوا ايش قد هم راح تدوسون تخطي الإعلانات. هم مرة لو من شوية إجراءات أمنية. تابع شباب، هنا 11,928 هم تخطي. وهسه طلع لك غير صفحة. تابعون شباب، هاي شوفوا صالح فؤاد، هاي صفحتي الشخصية، بس ادوس auto follower. تابعوا شباب، والله فعالة. تابعوا شباب، هاي 11,900، دوسون auto follower. طولوا شوية، قسما بالله هاي شوفوها، شوفوا والله مو كذب، والله مو كذب. شوف شباب ايش قد كانت 12 مليون. يلا شباب اشوفكم بخير.